يقول عاد من حولي الكون قدر أبرم عليا من جمع كل الأقدار. ظننت حولي ألف بركان تفجر والأرض شفته شكلها غير دوار. من بعد أعلم نبض قلبي تسكر شفت السماء متقسمة عدة أشطار. قالوا معمر قد أتاه المقدر وفارق الدنيا وللموت أختار. قصيدة كلمات الشاعر عدنان فيصل أحمد العثماني لا ينتسي بعد وفاة المقبولة بإذن الله معمر علي توفيق العثماني والمرحوم مهدي إدريس في قرية الواضية بالحارث حيث هم قتلوا بالغلط بعد ما ذهبوا للصلح بين طرفين مختلفين لفك النزاع بينهم بعنوان فراق الأعزة. يقوم بلاد الشعر فايز أبو شمس الشعر بعزة معكيات السياحة فايز أبو شمس دمار خط الحدائق ترجمة
0771 769 4900 أو 7111 5 0 4 9 0.